السلام عليكم اخواتي بناتي البنات، كلشي بخير. كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحه وسلامه ويرفع علينا الله هذا الوباء اجمعين. غبرت عليكم واحد الفتره نظرا للظروف اللي راكم عارفينها، الجائحه اللي كاينه، وانهم يعني بعض الاحيان كيفرضوا علينا اننا ما نفتحوش محلات. هذا هو السبب الرئيسي اللي حبسنا هذه المده كامله، وكنتمنى الله سبحانه انه يرفع علينا هذا الوباء ان شاء الله، وترجع المياه لمجاريها، ونحسوا كاننا كنا كنحلموا شي كوشمار وفقنا منه وترجع الامور لمجراها الطبيعي. اليوم عندنا واحد الجلابه مستعجله كما كتشوفوا، كلشي بقى مستوكي كلشي هذا، انما هذه السيده محتاجاها عندها شي مناسبه خفيفه. الوغ غادي نبداو على بركه الله. تو كما كتشوفوا متروس، ماشي متروس، منبت بهذه الطريقه كيتباع هكا بجوج ديال لي كوتي. غادي نحاولوا ما امكن ان هادو هما اللي غيديروا الصدر ان شاء الله، والبقيه غادي تكون عاديه، يعني الثوب ما نطروش كامل، فين غير داك الطريزات هادو غادي يكونوا في الصدر. اذا كالعاده كنقلبوا الثوب على ظهرو، ما غاديش نطراسيو على الوجه. كنحاولوا نقادوا الهدف الاساسي دابا من هادشي كامل، هما الزواقات يجيو متقابلين مع بعضياتهم، ما يجيش شي ديكالاج بيناتهم. اذا واخا يكون الثوب مثلا مفصل، يعني مقطع عند مواليه جاي مديكالي شويه ولا هذا، ما تيهمكمش نتوما الثوب كيفاش داير من الحاشيه ديالو. الاساس هو ان الورده تكون مع اختها. الورده كنشدوها، كنحاولوا ما امكن تكون الزواقه كل وحده مع اختها، باش فاش كتلبس كتجي نيشان كانها مطروزه فوق منها. وكنستعملوا طبعا فنيتات باش كنحددوا فين خصنا كنحاولوا نركزوا على هذا الشيء. كما كتشوفوا البنات، احنا قطنا هذا الشيء بفنيتات المريضات باش يكونوا مقابلين بعضياتهم، باش ما يجيبناش مديكاليين. الوغ في نفس الوقت غادي نديرو هذه، ما غاديش تحتاج داك الداخل في الخارج. الا كانت السيده غليظه، هذه السيده يعني ماشي طويله بزاف وما غليظاش. الوغ ها العبر اللي عندها وحده، اذا عندها 40 في لي زيبول، 98 في لابواترين، 118 في لي هونش، 57 في لامونش، لا لونغور توتال 126، يعني الطول عندها 126. اذا هذه ممكن غادي نطويو الثوب بهذه الطريقه هذه، يعني على 4. منها غادي تبقى لنا الزواقه بلاصتها، ومنها بما ان ما كاينش شي ابازي كبير وماشي شي وحده غليظه، اذا غادي يكفينا العرض ديال الثوب اللي هو فيه ديجا ميترون سلانت. كنطويو بهذه الطريقه، راكم عارفين الشي درناه في الفيديو، اينما هاد القضيه ديال الطرس كتخد بالعين على الاعتبار، كلشي مختلفه على العادي. كنتاكدوا بان الثوب واصل حتى الراس ديالو بهذه الطريقه هذه.
غادي ندير فيديو بسرعه حيت صراحه مولاتها جايه دابا باش غادي تقيس. اذا خصنا السيده بعيده ما خصهاش تجي تلقانا باقيين عاد كنفصلوا. الو غادي نشوفوا دابا عرض بلاصه كاينه يعني باش تنعرفوا هاد المسافه اللي عندنا واش كافيانا. عندنا 118 مقسوم على 4 هنا تقريبا كتجينا نقولوا حنا 120. اذا 30 خصها تكون عندنا في العرض. حنا عندنا هنايا 34 35 تقريبا راه كافيه وماديه. كنكونوا اذا متاكدين بان الثوب كافينا في العرض ديالو. الوغ دابا غادي نشوف الطول. دابا غنخدموا في راحتنا حيت كتعرفي الثوب انه كافيك. كتشوفي الطول ديالو كنحسبوا هنا الراس ديال الثوب حيت هنا راه لاحظتوا مولفه كنبدا انا من الوسط ديال الثوب. دابا حيت فيها الطرزه كتحكم علينا باش غادي نبداو من الراس ديال الثوب ماشي من الوسط ديالو باش يجينا الطرزه تجي في الصدر. اذا كنبداو من الصدر كما قلنا من الراس ديالو كنخليو واحد 2 سنتيمتر وكنعبرو متر و26 اللي عندها في الطول. كنزيدو عليها 8 سنتيم ديال لوغلي وكنسطرو باش نعرفو هادي هنا فين غادي نسالي وكنرجعو. يعني هادي راه مسألة يعني بسيطة جدا بالنسبة للصالات الأخرين. ممكن نمشي لهاد الشيء الكاميرا ديالنا. الوغ كنجيو لهنا باش غادي نحسبو الكتاف. كنجي لهاد الراس هذا وكنحسب عندها 40. اذا نص ديال 40 هي 20 زائد واحد ديال الخياطه كتولي 21. كنعبر هاد 21 وكندير النقطه هنا باش نعرف. هادي ما بغاتش كتاف طايحين ولو ان لا مود اللي كاينه دابا راكم عارفين هي كتيفات طايحين ديال شجره مخزنيه انما هي بغاتها عاديه. اذا كنطراسي هنا كنحسبو نص ديال العدد اللي عندنا ديال الكتاف هو 40. نص ديالو هي 20 زائد واحد ديال الخياطه هي 21 وكنطراسيو هنا وكنرجعو للعمق. العمق تنخليو فيه 8 ديال السنتيم حتى ل 9 هكا. كنهبطو 2 سنتيم حتى 3 سنتيم الا بغيتيها تجي محفره شويه من اللور باش ما كيجيش القب يعني مكجوج من الظهر. وكنديرو هذا ريكتونغل اللي راينا فيه درتو لكم في الفيديوهات الاولين. كنطلعو بواحد ونص وكنديرو هاد الدائره ديالنا. كنجيو لهاد النقطه اللي درنا هنا كنهبطو 3 سنتيم. 3 سنتيم وكنسطرو. اذا احنا طيحنا الكتاف باش ما يفلت لينا الشتو. دائما استعينوا بالفنيتات. وكنجيو من الراس ديال هاد الكتف هنا وكنحسبوا 24 سنتيمتر هي اللي غادي نشوفوا لا بواترين شحال عندها 98 غادي تزيدي داك 2 سنتيم سي با غاف حيت باقا غادي اللهم ديري زايد ولا ناقص. الوغ 98 حسبي 100 وتقسمي على 4 غتعطيك 25 زائد واحد ديال الخياطه. حنا ديجا زدنا جوج كما كتشوفوا اوليو ديال 98 درنا 100. اذا 98 غادي نديرو 25 ونزيدو واحد ولي باش غنزيدو جوج. ديجا زايدين في الاول كما قلت لكم. وكنسطرو باش نعرفو فين جاتنا لابوطين. الوغ من هاد النقطه اللي عندنا ديال الكتاف كنهبطو نيشان حتى السطر. كنجيو لهاد البلايص عاوتاني كنطلعو 3 سنتيم 2 ونص حتى 3 ممكن باش
باش كنستعملو مسطرة كوبغي. كنجيو لهنايا نص ديال الغطاء ديال التركيز وكنقسموها على جوج اللي هبطنا بها ب24، اذا النص ديالها هي 12. الوغ 12 غادي ندخلو واحد هادي في القدام، اما في الظهر ما غاديش ندخلو. اعتذر يعني هذيك تنقطعو كلشي وعاد غادي ندخلو في. اذا كنديرو المسطره كوربي، نديرو بيروكي وكندورو بهاد الطريقه هادي باش كتعطينا داك الحفره ديال الكم. انما كما قلت لكم الظهر كيكون شي شويه خارج، ما كندخلوش بداك سنتيم ونص، انما في الوجه فاش غادي نوصلوا له غادي ندخلوا بداك سنتيم ونص اللي قلت لكم. الوغ من الصدر لاطاي، بما ان السيده كما قلت لكم عندها طاي صغيره يعني ماشي طويله بزاف، واليوم واش غادي نهبطوا لها ب20 لاطاي، غادي نهبطوا لها ب 16 سنتيمتر كافيه. 16 سنتيمتر كنشوفوا. الوغ داكشي اللي عندنا في الصدر كنقصوا منه جوج. شحال درنا هنايا قبيله؟ 26 لا 25 زائد 1 هي 26. الوغ دابا داك 26 كنعاودو نديروها هنا، انما كنقصوا جوج سنتيم حتى نشوفوها واش بغاتها صغيره كنزيدو نقصو اكثر، كانت بغاتها شويه مخفقه يعني ماشي مزيره عليها كنخليوها لها باش تكون مرتاحه فيها. الوغ هنا ماركينا لاطاي. الوغ باش نوصلوا لي هونش كما قلت لكم ملي كتكون طاي صغيره كنقصوا تقريبا 2 ديال السنتيم في الهبطات، ولكن كنهبطوا ب20 غادي نهبطوا ب 18 عاود 18 سنتيمتر باش تنعرف. اذا كما قلنا غادي نشوفوا لي هونش مقسومين على 4، عندنا 118 غادي نديرو 120 يعني من باب الاحتياط 2 سنتيمتر غتعطينا 30 سنتيم، وغنزيدو واحد ديال الخياطه حيت ديجا زدناه. الى لاحظتوا 118 ما كتعنيش ان غتجينا 30 على الاقل. اذا كنديرو ربع هو 30 سنتيمتر زائد سنتيم ديال الخياطه. وكنستعينو بهذا المسطره ديالنا كوربي باش كنمشيو بها دائريه شي شويه على لي هونش. راكم عارفين بعض المرات كتكون لا فورم شويه داك لي بتيت اونش اللي كيكونوا الفوق شويه تصنوبوهم حسب باش ما تجيش مزيره تما، وكنهبطو نيشان حتى لتحت. عارفين دابا مابقاوش جلال ايفازي. هنا في الجنيبات كنطلعوا بواحد 2 سنتيمتر، هنا كما شفتوا كنطلعوا بواحد 2 ديال السنتيم غير باش ما كيجيوش ديك الجليل هكا مجنحين. شوف وكنمشي نيشان بالطريقه هادي ليجيرمون 2 سنتيم حتى 3. الوغ دابا غادي نقطعو كما قلت لكم. السيده راه جات اللي غادي تقيس حنا في حاله مستعجله دابا حاليا. الوغ تنقطع فقط الظهر. كندير هاد العمليه هادي فايته قلتها لكم وليس لكم في الفيديوهات قدام، اللي كنهبط بها 9 سنتيم كما هذيك اللي طلعت بها هنايا غادي نهبط بها عاوتاني هنا وكنمشي هكا لفوق
كيما قلت لكم انا غادي ندير هاد الفيك هذا دابا وغادي نقطع. الوغ هنا الظهر درتو دائري، قدام هو اللي كيكون بيضوان على حسب الكل. الوغ ودابا كنجيو للكتاف كنهبطو بهاد الطريقه اللي قلت لكم، حيت بالنسبه للدوفون هو اللي غادي نحفروه. إذا دابا حنا وصلنا للظهر والوجه و ميم طون كيما كتلاحظ. انا دابا عاد غادي ندخل بداك السنتيم ونص اللي كنا قلنا ديال الوجه، ديال بالنسبه للتركيز باش نحسبو. انا 24 كنقسموها على جوج كتعطينا 12. الوغ هي اللي كندخلو بها 1 سنتيم ادمي باش كتعطينا الدوره ديال المسطره البيروكي. كيجي القدام محفور، كتجي شي جلابه مخنشه في السلام، كتعطيها واحد الفصاله زوينه. انما ما يمكنناش نحفرو حتى الظهر باش ماشي كتجيك مشنقه. لاحظتوا ان هذه دابا هو اللي غيتحيد. سمحوا لي كنخدم بسرعه شويه كما قلت لكم. السيده كتسنى اللي غتقيس، تعرفوا مع الجائحه خلينا غنجيبو السقلال وكنحاولوا ما يمكن ما يكونش اكتظاظ، ما يكونش نفس دير كلشي في خطره. الوغ دابا غادي نوقفوها باش السيده غتقيس وغادي نبداو في الكميمات. نعطيوها اللي غادي يوقف لنا وغادي نبدا معكم في الكميم. هاكي اللي بقات شوف ما مطروز ما والو. كون كان مطروز غادي نضربو عاوتاني حساب وغادي نشوفو الطرزه فين غتجي، واش غتجي في الكم واش غتجي في القب. دابا هذا اللي بقى والسامح ما فيه والو. اذا كنطوي بهاد الطريقه. الجهه المفتوحه اللي عندي هي اللي طويت، والجهه اللي مسدوده هي اللي كنخليها ليه باش غادي نستافد منها القب والجياب مثلا الاشياء اللي غنحتاجها. الوغ طويت الثوب على 4. نتوما كتشوفوا يعني الجهه مفتوحه كما قلت لكم، وكنشوف هنا شحال عندي. اذا ما غليظاش اذا غادي نديرو 22 حتى ل 24 باش تكون يعني المسافه اللي غنخليو هنا يعني في الذراع. هي توت فاصون عندنا 34 نص ديالها هي 17. اذا كافينا وعدينا. نشوف الطول ديال الكم عندها 57. غادي نجي من هاد البلايصه كنستافدو اقل مورسو كاين عندك في الثوب باش ما تضيعيش وخصك جامي كتحتاجي عاوتاني اللي بقى لك باش تكوني كتخدمي وانتي مرتاحه. انا 57 زائد واحد ديال الخيط الفوق واحد لتحت اللي كتولي 59. نديرو 60 ماشي مشكل. اللهم زيد ولا نقص. الوغ كنجيو لهنا كيما عودتكم. هاد المسافه هاد الخط اللي عندي هنايا باغ اكزومبل انا دابا حيت ديجا تقطع من الثوب يعني كناخدو باش تعرفوا القاعده. كنهبطو 15 سنتيم، كندير هاد السطر هذا وكنقدو حتى الراس ديال هنا. كنحسب شحال عندي في هاد الفي هذا
عندي فيه 36 ولا 26 هضره اللي هي نص ديالها هي 13، وغادي نجي هنا وندير السطر 13 كنطلع هنا بجوج ونص، لا بجوج، وكنهبط هنا بجوج ونص او بجوج. هذه هي اللي كتعطينا داك الدوره الكامله. باردون، هنايا فين كان خصني نقول لكم بجوج ونص، النص ديال هذه هنا فين كنطلع بجوج ونص باش كتعطينا الدوره ديالكم كامله اللي هي هذه. كنجيو للراس ديالكم كنشوفوا السيده شحال بغات فيه، بغات فيه 14 سنتيم، وغنديرو 15 مع الخياطه، وكنمشيو نيشان كما كنقول لكم. العذران هذه كنبستوها مزروبه شويه، نستعين دائما بفنيتات مهمين جدا كيخليو الشتو يزلق. كنتمنى تكونوا كتسمعونا راه مع الكمامه ومع الاحتياطات حنا الصوت كيجي مغموق. وكنشكر كاع اللي كيحطوا لنا تعليق زوينين، وكاع اللي كيشجعوا القناه، وكاع اللي كيتابوناو معنا. كنتمنى ان شاء الله نكونوا في المستوى المطلوب. وبالشجاعات ديالكم باش نكملوا، باش نزيدوا نجتهدوا اكثر رغم كل الظروف اللي كاينه حاليا وهذه الجائحه وهذا. نتمنى الله سبحانه الله يحفظكم ويحفظ جميع المسلمين اجمعين. اذا هما هادو الكلمات ديالنا كما كتشوفوا غادي نوقفوهم وغادي نرجع معكم باش نصوروا لكم. كما قلت لكم البنات، حنا دابا هذا الطرف اللي شات لينا بعد ما درنا الكمام، هذا الطريف هذا اللي بقى اللي هو مسدود من هنا، هاد الجهه هي اللي خدينا منها الكمام كما كتشوفوا. اذا هاد الطرف هذا اللي مسدود من الفوق هو اللي غادي نستعملوه للقب، حيت القب ما خصوش يجي مفتوح من راسو اذا كيجي عايب. اذا حنا خلينا هاد الجهه اللي مسدوده هي اللي غتكون الفوق، وغادي نبداو في العبار. الطوله ديال القب هو هذا اللي كيجي، هذا هو اللي قدام، غادي نعبروا فيه تقريبا 60 سنتيمتر الطول، ونجيو لهاد البلايصه اللي مسدوده وغادي نديرو. دابا ولاو كيبغيو شويه القب كبير، غادي نديرو فيه 27 العرض ديالو، يعني كنبنيو على هاد لاباز هذا. اذا بغيت تشوف حتى لهنا ونديرو 27. كندير لكم الطريقه ديال نسطرو هكا باش غادي تفهموني. وكنجي من هنا لهنا نحسب 34 سنتيمتر الطول ديال الجهه اللي غادي تكون في الظهر ديال القب اللي مفتوحه، اللي غادي تقطع من هنايا. وكندير هاد السطر هذا عاوتاني هنا باش ما كتبقى لي هنايا نفس الشيء 34 سنتيمتر مزيان. اذا غير باش نديرو هاد السطر هذا دابا اللي وريتكم غير باش تفهموني شنو الهدف. كنجي من هنا لهنا من هاد السطر لتحت كندير 20 سنتيمتر، وكنخلي من هنا 5 سنتيم، وعاد درت داك 20 سنتيمتر 5 حتى 4 سنتيم سي با على حسب الثوب الا شات لكم ولكم غادي تستعملوا اكثر. اذا من هنا لهنا عاوتاني غادي نجي وندخل ب4 سنتيم، وغندير هاد الطريقه هادي، غنخرج هنا ازرق، غادي
نجي لهاد البليصه هادي وغادي نطلع 5 سنتيم وغادي نستعد المسطره ندير اوكي. تحاولوا تقدوها على حسب الرسم اللي عندكم. انا ما كنستعملهاش انما غير باش نبين لكم نتوما صافي. وكدوري بهاد الطريقه هادي. هاد الولينات هادو كما كنقول لكم هو اللي كيطرشيو داك العيب اللي كيكون الا كانت شلبه وتكون مخدومه بالماكينه. طبعا كتغطي ديك الخياطه باش ما كتبانش سواء الماكينه او اليد. كما قلنا كنستعينوا دائما بهاد القنيتات هادو باش ما كيفوتناش الثوب. الفنايت وهذا هو الثوب ديالنا. هاد القب ما غاديش نحتاجو فيه داك التقطيعه اللي كنت وريتكم قبل، حيت هذا عنده كيوجهو كيف دورو، يعني ما غنستعملوش. اذا ها القبيب ديالنا كما كتشوفوا غيكون بهذا الشكل هذا. هاد البدينات اللي كيغلفوا يعني الجلابه كتجي هكا كيطيحوا على الكتيفات، وهذه كتجي التبطين اللي غيكون في الصدر. وهذا الدرس ديالنا ديال هذا النهار، وكنتمنى نكون وصلت لكم. واعتذر هذا النهار كنخدم شويه ستريسي كما قلت لكم. السيده كانت جات بعيده ومزروبه ومع الجائحه راكم عارفين ولا الانسان كيديبلاصا ديفيسيلمون، يعني ما كيقدرش على حسب فين كاين. وكنشكركم جزيل الشكر، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي يرفع علينا هذا الوباء. وكنشكر كاع الناس اللي كيكومونطيو لنا دي كومونتير زوينين، وكنتمنى من الله سبحانه نكونوا عند حسن الظن. واعتذر الا ما كتسمعونيش مزيان الكمامه كنحيدوا امر ولكن ماشي هي من الضروريات، والانسان اللهم الاحتياط ولا الله يحفظ حتى الوقايه خير من العلاج. تحياتي للجميع وشكرا لكم، والى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم.